بنص صدر تاع دجاج درت 15 حبه donuts يقرمشوا مع واحد la sauce تاع الفرماج بزاف بنينه، لازم ديروهم للعشاء. في نص ساعة وجدتهم. حكمت نص صدر تاع دجاج مرحي، زدت له الثوم، fromage râpé، زوج مغارف كبار yaourt nature، وتبلت بالتوابل اللي نكتبها قدام عينيكم. وباش نزيد له بنه زدت له fromage Mont d'Or جديد، هذا ديت منه زوج مغارف كبار. زدت شوية خميره كيميائية وصفار بيضة وعجنت، ومن بعد زدت la chapelure وخلطت. واذا حبيتوا تجيكم كمية اكبر واكبر زيدوا حبه بطاطا مغليه. خلطت ودرتهم في la poche، وجبت ال moule تاع الكيكات دهنتهم بالزيت وعمرت الحبات نتاعي. واذا ما عندكمش ال moule ديروا غير ب la poche كيما هكا وحطوهم في ال congélateur. في هذا الوقت نجي ندير la sauce تاع الفرماج. جيت زوج مغارف كبار من الجبن المذوب تاع Mont d'Or اللي بثلاث اجبان، وزدت له شوية مايونيز مع شوية yaourt nature، رشه فلفل اسود وشوية كركم للون. هذيك la sauce بزاف بنينه. من جهة فرغت la chapelure والبيض وتبلتهم بنفس التوابل تاع الدجاج، وجبت ال donuts نتاعي حطيتهم في البيض ومن بعد la chapelure، وفي قليتهم في زيت سخون، وما تقويوش عليه من النار باش ما يتحرقوش ويطيبوا لكم من داخل. وخرجت لي 15 حبه donuts كبيره، اذا درتوهم صغار تخرج لكم 20 حبه. قدمتهم مع la sauce اللي كنت درتها والكيتشوب، وجاو يكرمشوا وبزاف بنان. لازم تجربوهم للعشاء مع شوربة، الله الله راح يعجبوا ولادكم. وهذا ما كان.